السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تلاميذ سنة الثالثة متوسط، عندنا اليوم أقوى مراجعة لاختبار الفصل الأول. عندنا وضعيتان مع الحل. لفت انتباه صديقك خريطة للصفائح التكتونية عند زيارتكما لمعرض لعلوم الأرض، وطرح عليك التساؤلات التالية: ما معنى الصفيحة التكتونية؟ ثانيا، حدد نوع الصفائح التكتونية التالية: صفيحة إفريقيا وصفيحة ناسكا. ثالثا، تعرف على البنيات 1 و 2 الممثلة في الوثيقة، ثم حدد نوع حركة الصفائح على مستوى كل منها. لاحظوا لدينا البنية رقم 1، كما تلاحظون هنا لدينا البنية رقم 2. البنية رقم 1 هي بين صفيحة أمريكا الجنوبية والصفيحة الإفريقية، بينما البنية 2 هي بين صفيحة أمريكا الجنوبية وصفيحة ناسكا. إذن هناك بنية جيولوجية على مستوى صفيحة أو بين صفيحة أمريكا الجنوبية وصفيحة إفريقية، وهناك بنية جيولوجية أيضا على مستوى صفيحة ناسكا والصفيحة الأمريكية. هنا قال لك تعرف أو حدد نوع حركة الصفائح على مستوى كل منها. رابعا، ما هو السبب الرئيسي لحركة هذه الصفائح؟ إذن نبدأ بالمعنى، معنى الصفيحة التكتونية. ما هي الصفيحة التكتونية أو تعريف الصفيحة التكتونية؟ هي قطع صخرية صلبة من الكرة الأرضية، أو هي قشرة الليتوسفير. والليتوسفير هو عبارة عن الرداء العلوي زائد قشرة محيطية أو قارية. إذن الصفيحة قلنا التكتونية هي عبارة عن قطع صخرية صلبة من الكرة الأرضية أو الليتوسفير، سمكها 100 كيلومتر، تتوضع على طبقة مائعة أو على الأستينوسفير، طبقة الأستينوسفير، وهي طبقة مائعة أو عبارة عن ماغما، سمكها 600 كيلومتر. إذن نبدأ بتعريف الصفيحة التكتونية. قلنا هي قطع صخرية صلبة، قطع صخرية صلبة من الكرة الأرضية، أو هي عبارة عن الليتوسفير. والليتوسفير يتشكل من قلنا الرداء العلوي وقشرة محيطية أو قارية أو معا. عندنا نوعان من الليتوسفير: ليتوسفير قاري والليتوسفير المحيطي. الليتوسفير القاري يتشكل من الرداء العلوي زائد قشرة محيطية زائد قشرة قارية، أما الليتوسفير المحيطي يتشكل من الرداء العلوي والليتوسفير المحيطي فقط. إذن قلنا سمكها 100 كيلومتر، تتوضع على طبقة مائعة. ماذا يقصد بها مائعة؟ يعني سائلة، هي الماغما أو الأستينوسفير. الأستينوسفير أو بما يعرف بالطبق الرداء السفلي، سمكها 600 كيلومتر. نروح الآن للسؤال الثاني: حدد نوع الصفائح التكتونية التالية. صفيحة إفريقيا، نوع الصفيحة هنا هي صفيحة قارية. أما صفيحة ناسكا هي صفيحة محيطية. إذن قد تعرفنا في الدروس سابقا أنه توجد 3 أنواع من الصفائح التكتونية: هناك صفيحة قارية، صفيحة محيطية، وصفيحة قارية محيطية. إذن نوع الصفائح هنا نكتب ثانيا. بالنسبة لصفيحة إفريقيا هي صفيحة
صفيحة قارية. أما صفيحة نازكا فهي صفيحة محيطية. ثم هنا لدينا السؤال الثالث، تعرف على البيانات 1 و2. لاحظوا معي هنا البيانات 1 و2 الممثلة في الوثيقة، ثم حدد نوع حركة الصفائح على مستوى كل منها. لاحظوا معي هنا في الخريطة بالنسبة للبنية رقم 1، لاحظوا تحدث ما بين صفيحة أمريكا الجنوبية وصفيحة إفريقيا. إذن هنا لاحظوا السهم، هنا عندنا حركة تباعد، إذن فهي عبارة عن ظهرة محيطية. إذن البنية رقم 1 هي عبارة عن ظهرة محيطية. نوع الحركة هي حركة تباعد. على مستوى الظهرات المحيطية يحدث تباعد في القشر في الصفائح التكتونية. إذن حركة تباعد. نروح الآن للبنية 2. لاحظوا في الخريطة البنية رقم 2 هي لدينا صفيحة نازكا وصفيحة أمريكا الجنوبية. لاحظوا الأسهم هنا يحدث تقارب بين صفيحة أمريكا الجنوبية وصفيحة نازكا. إذن البنية رقم 2 هي عبارة عن خندق محيطي، وتحدث يعني هنا ظاهرة الغوص، بينما هنا تحدث ظاهرة تباعد أو توسع قاع المحيط. إذن البنية رقم 2 عبارة عن خندق محيطي. نوع الحركة هنا هي حركة تقارب بين صفيحة نازكا وصفيحة أمريكا الجنوبية. السؤال الأخير، ما هو السبب الرئيسي لحركة هذه الصفائح؟ إذن هناك أسباب تؤدي إلى حركة هذه الصفائح بالنسبة لحركة التباعد وأيضا بالنسبة لحركة التقارب. إذن يعود سبب حركة الصفائح التكتونية لتيارات الحمل الحراري الموجودة على مستوى الرداء السفلي أو الأستينوسفير. إذن داخل الرداء المغماطي تتحرك على شكل تيارات، وهذه التيارات تدعى بتيارات الحمل الحراري. إذن نكتب السبب الرئيسي لحركة هذه الصفائح، السبب الرئيسي لحركة هذه الصفائح هي تيارات تدعى بتيارات الحمل الحراري. تيارات الحمل الحراري. الموجودة على مستوى الرداء المغماطي. تيارات الحمل الحراري موجودة على مستوى الرداء المغماطي. الآن عندنا الوضعية الثانية،
فؤاد تلميذ بالسنة الثالثة شاهد مع والدته شريطا وثائقيا في إحدى القنوات الفضائية العالمية حول ظهور بنيات جيولوجية مختلفة على سطح الكرة الأرضية. أراد فؤاد أن يزيل الدهشة عن أمه فقدم لها الوثيقة المبينة في السند الآتي: بالاعتماد على السند المقدم ومكتسباتك القبلية أجب عما يلي. 1. فسر الظاهرتان الجيولوجيتان اللتان تظهران على مستوى المنطقة 1 و 2. لاحظوا هناك ظاهرتان على مستوى الوثيقة، ظاهرتان جيولوجيتان. هنا بالنسبة للظاهرة الموجودة على مستوى الخندق هي ظاهرة الغوص. إذن الظاهرة الأولى هي ظاهرة الغوص، بينما البنية الثانية هي عبارة عن ظاهرة محيطية تتمثل في حركة تباعد الصفائح التكتونية. إذن بالنسبة للتفسير عندنا ظاهرة المنطقة الأولى قلنا هي ظاهرة الغوص. تفسير هذه الظاهرة هي تحدث نتيجة انزلاق. لاحظوا بالنسبة للبنية رانا في البنية الأولى هي ظاهرة الغوص، تحدث نتيجة انزلاق القشرة المحيطية. هذه عبارة عن قشرة محيطية، غوص القشرة المحيطية الثقيلة تحت القشرة المحيطية القشرة القارية الخفيفة، نتيجة الانضغاط الناتج عن تصادم الصفيحتين المحيطية والقارية. لاحظوا هنا لما يحدث تصادم بين القشرة المحيطية والقشرة القارية يحدث غوص للقشرة المحيطية تحت القشرة القارية. أما بالنسبة للمنطقة 2 هي قلنا عبارة عن ظاهرة محيطية. هذه الظاهرة المحيطية تتميز برداء علوي ماغماتي درجة حرارته مرتفعة تؤدي إلى انصهار مواده فتصعد أو يحدث انضغاط على مستوى هذه الماغما، فتصعد هذه الماغما شيئا فشيئا عبر شقوق القشرة المحيطية معطية حمم بركانية على مستوى الريفت. هنا هذا الريفت تحدث على مستواه حمم بركانية تتصلب بعدها هذه الحمم البركانية تحت تأثير برودة الماء لتتحول إلى صخور بازلتية تؤدي هذا النشاط إلى تشكل قشرة محيطية جديدة واستمرار تدفق هذه الماغما وتبردها يؤدي إلى تشكل قشرة محيطية جديدة تدفع القشرة المحيطية الأقدم وهكذا، حيث يحدث هنا اتساع لقاع المحيط وزحزحة القارات. إذن نكتب بالنسبة للظاهرتين لدينا الظاهرة الأولى. إذن المنطقة الأولى هي ظاهرة الغوص تحدث نتيجة انزلاق القشرة المحيطية الثقيلة تحت القشرة القارية الخفيفة نتيجة الانضغاط الناتج عن تصادم الصفيحتين المحيطية والقارية. أما بالنسبة للمنطقة 2 هي ظاهرة التباعد، وظاهرة التباعد تحدث على مستوى الظاهرات المحيطية. تفسير هذه الظاهرة تحدث على مستوى الظاهرات المحيطية حيث يتميز الرداء العلوي الماغماتي بدرجة حرارة مرتفعة تؤدي إلى انصهار مواده أو الصخور فتصعد الماغما معطية الحمم البركانية على مستوى الريفت. هذه الحمم تتصلب تحت أثر برودة الماء لتتحول إلى صخور بازلتية يؤدي هذا النشاط إلى تشكل قشرة محيطية
قشرة محيطية جديدة. استمرار تدفق الماغما وتبردها يؤدي إلى تشكل قشرة محيطية جديدة تدفع القشرة الأقدم منها، وهكذا تتمدد الظاهرة، مما يؤدي إلى اتساع قعر المحيطات وزحزحة القارات. أيضا يتبعها تشكل أو حدوث زلازل وبراكين. إذن لدينا السؤال الأخير: رغم هذه الظواهر الجيولوجية والبنيات الجديدة التي تظهر على سطح الأرض، إلا أن هذه الأخيرة تحافظ على نفس المساحة الجيولوجية. فسر هذه الملاحظة. إذن على مستوى سطح الأرض تحدث ظواهر كما درسنا سابقا، ظاهرة التباعد، ظاهرة الغوص، ولكن لاحظنا أن مساحة الأرض تبقى كما هي. فسر هذه الملاحظة. إذن لاحظوا معي هنا، عندما يحدث تباعد للقارات أو توسع في القشرة المحيطية أو اتساع قعر المحيطات، ماذا يحدث؟ تتوسع القشرة المحيطية فيحدث انضغاط أو يحدث تقارب مع القشرة القارية، وبالتالي تحدث ظاهرة الغوص كما تلاحظون. يعني هذه الصفيحة التي تشكلت، القشرة المحيطية التي تشكلت في هذا الجزء، يعني تضغط من الجهة الأخرى على القشرة القارية فتحدث ظاهرة الغوص، وبالتالي تبقى مساحة الأرض كما هي. إذن نكتب هنا: يؤمن التوازن بين نشأة الغلاف الصخري على مستوى الظاهرات المحيطية واختفائه على مستوى الخنادق. يعني يظهر غلاف صخري جديد على مستوى الظاهرات المحيطية، بينما في الجهة الأخرى يحدث اختفاء على مستوى الخنادق، مناطق الغوص. إذن نكتب هنا تفسير ثبات حجم الكرة الأرضية. وهذا السؤال جد متداول بالنسبة للاختبارات، ركزوا عليه جيدا. إذن يؤمن التوازن بين نشأة الغلاف الصخري على مستوى الظاهرات المحيطية واختفائه على مستوى الخنادق من الجهة الأخرى. أو مناطق الغوص، فيؤمن ثبات حجم الكرة الأرضية. قلت لكم هذا السؤال متداول كثيرا في الاختبارات. إذن ركزوا على تفسير ثبات حجم الكرة الأرضية، لأنه ممكن أن يطرح هذا السؤال في الاختبارات.